خديجة تمني هذه. هيا صح غلقتي البيبان يا اخي، غلقتي الطواقي يا ولاد، دخلت poste cassette وضو تشوكو بالك رد بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا سملاح سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire ميكي. خويا احبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصبح والصحراء هو في الان تي في. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راك gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé، ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. voilà انا وصلنا كما قلت لكم، هذه هي الدار راكم تشوفوا فيها سيدي، قصر فيها deux étages، فيها 8 بيوت واسعين هكذا، يعني ما عندكم ما تقولوا، ومليها من اللورا فيها جنان، جنان كبير. على حساب شوفها تكون غالية هذه. لا يا سيدي، لا حساب السومه اللي طلبتني انت. راني نحلم ولا صح؟ لا سيدتي ما تناميش، حقيقة هذه، وانما كاين un petit détail. انا لحقنا المسقي. لا لا سيدي ما تقلقش، على خاطر الدار هذه فيها واحد العجوزة ما عنده ما بقى لها، يعني العجوزة هذه في عمرها واحد 90 سنة، متكركبه هكذا كبيرة خلاص عجوز، راهي تودع في الدنيا هذه، يعني بقى لها شهر ولا ايامات. ماذا بيك تفهمني شوية، ما فهمتش. يعني العجوزة هذه عندها بيت هنا تبقى ساكنة فيها، ما عندها وين تروح. واش حبيت تقول؟ تسكن معنا؟ ما عندهاش وين تروح، تسناوها ايامات ويرجع كلش لكم. ونقدروا نشوفوا الدار لداخل. معلوم. ولا جوزة تاني من فضلك. مليح مدام مليح، مو هذا جبتكم انا. هيا اتفضلوا اتفضلوا اتفضلوا. دونا ليزا، انا سي بناي. صباح الخير، انا سي بناي. ما نبنوش. دونا ليزا، انا سي بناي اللي جيتك يامس. خبز يابس هاكا وليدي. أني قلت لكم، كبرت مسكينة ما تشفاش. دونا ليزا، أنا سي بناي l'agent immobilier. أنا اللي جيتك البارح سي بناي، جيتك على الدار. سي بناي، سمح لي وليدي. دوزو دوزو وليدي. تفضل تفضل مدام، تفضل سيدي، تفضل تفضل. تفضل تفضل. خير الحاجة. تفضل تفضل. مساء الخير يا حاج. دوزو دوزو. واش حبوا راني كبرت ما بقاليش بزاف باش نعيش. أنا واش قلتي؟ ما عندي ما نقول، أنا الدار عجبتني كبيرة وواسعة. مانيش على الدار، راني على العجوزة. ايما surtout هذيك العجوزة مسكينة 90 سنة ومازالت تهنبر. نقول لك الحق، أنا نديرها كيما هكذاك نربحوا شوية دعاوي الخير. كيما تشوفي، ما فيها حتى مشكل. ما كانش مشكل. هيا سيب. واش مالك؟ عجبتك البيت تاعك؟ شفت حتى مالك حسب روحو راهو في دارهم. الحمد لله يا ربي. اسمحوا لي خلاص، انا تفاهمنا انا ودونا ليزا راهي قابله كل شيء. تفاهمنا على ال contrat كيفاش تكون، تفاهمنا على البيع والشراء، واش كنتو نديروا affaire؟ رانا قابلين قابلين. يسلمك، تفضلي كنا نستناو فيك. يزيد فضلك يا بنتي، انتوما حنان عليا تقول ولادي. Dona لويزا، هذه هي المرة الأولى اللي رانا حين نتعشاو كاع كيف كيف، وعلى هذا درت لك un repas spécial. Spécial؟ باش نقول لك يا بنتي، واحد كيحس روحو رايح يموت تسماطلو الدنيا. غير البارح نمت جدات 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 جداتي الله يرحمهم، نمتهم حلوا لي يديهم وداروني في حجرهم ونحروا عليهم. ما تقوليش هكذا، اي مازال بركة ان شاء الله. احنا هذا وين تلاقينا، مازال جوزي معنا ان شاء الله الشيء اللي يكتب لك ربي. هاكي حابة بعد بالخف تروحي تخلينا قفة بلا يدين. لا لا لا، دير ربي في قلبك وما يكون غير الشيء اللي يكتبه الله ان شاء الله. وحنا هنا كي ولادك. واش درتو عشاء؟ درت لك الروز بالجلبانه وشوية الحيمه، وزدت لك شوية la salade و les frites. Frites والروز، شحال صعبت الدنيا، واحد ما يقدرش يموت شبعان كاش دجاجة محمر ولا يدي معاه في قلبه كاش بوفتيكا أبوا. بصح معليش نديهم في قلبي. وش بيك ماما؟ وش بيك؟ وش كاين؟ غولة. وين راهي غولة؟ حنونتي ما كاش الغوال، شحال من مرة نقول لك. هاي نروح نحوس على الغولة. غولة وراكي غولة، وراهي الغولة؟ كانت هنا. هنا كانت غولة، ما كاش غولة حنونتي. واش باكم يا ولادي؟ واش كاين؟ ما كان والو، فريال جاها cauchemar وحبطت لهنايا، دوك نشرب لها شوية ما ونطلعها ترقد. كاع رانا نديرو les cauchemars يا بنتي كاع. انتي تانيك ما جاكش الرقاد واقيلا Dona لويزا؟ انا تاني ما جانيش رقاد، عندي le temps نرقد يا وليدي، عندي le temps نموت ونرقد مليح. صبحوا بخير. مزيان اللي غدوه الجمعة بنادم ي profiter يرقد شوية صباح. هيا طلعت رقدتي. صباح الخير يا famille مرباح. صباح الخير خالتي Dona لويزا، ça va راكي مليحة؟ Bien sûr ça va، راكي تشوفيني بلي ça va pas. اليوم le grand ménage. Ça va راهي normal. Normalement normal، parce que واحد كي يكبر يشوف روحو قريب يسهل، يبدا يفارس في الدنيا، ينوض بكري، بس on sait jamais دا لو باتر الموت اليوم تعيش بزاف، وهادي ما بقالهاش على كل حال تفارس. اعطيني مغرفه. واش كان؟ خير خير. يا يما راح نموت، رايح نموت يا يما، راح نموت. بالكم بالكم. ما تموتيش ما تموتيش، ما زالت البركة ان شاء الله، ما زالت البركة. اسكت خليها تموت. انا بالي رايح نموت. موتي موتي براحة البال، موتي غير بعقلك، ما تخمي على والو. نحلف لك براس ولادي اللي عزاز عليا، لو كانت موتي غير ندير لك واحد ال cortège يهبل، واحد ما دفن كيما راه ندفنك. انا بديت نلقف. بابا ماتت. حسب ما نعرف الموت هذه هي. هذاك هو، هذه هي الموت. ها؟ شنو؟ وشنو؟ مازالو يدقدق. باش كنت عندها قلب فيه double corde، double carburateur. ولا راكي تبكي؟ دموع تاع الفرحة. الفرحة ذاك راني حية. ما شكيتش. انا غير شكيت. لو شفتوا وجوهكم كيفاش دايرين، شفتوني حية ما تشبهوا والو. ايوا ايوا واش؟ وشي هذه هي المرة الاولى اللي يديروا حميته. راك شايفين الضربة تاع la baignoire نهار دارتو حميته؟ لا غير قدامنا في la baignoire. تضحك. Normalement ما تخلعناش هكذاك والله. غير هذه 10 سنين، 10 سنين وهي تسوفري فينا. انا عم بالي كي جيت نسكن لهنايا عم بالي خلاص عام وخلاص قضي عليها تموت، ما عقدش نقعد لحتى هذا الوقت. بزاف نور الدين بزاف. هذا jardinage، هذه l'aérobic، هذا grand nettoyage، وزاد واش كملتها حتى بلا danse. بالعقل بالعقل، كلمي روحك. دوك الزقاد علاه ما يجيبنا حتى فايده، تجيبها غير في صحتك. Ah oui بالعقل في صحتي ما نقدرش، خلاص لي العقل خلاص. شوف ولادك مساكن، شوف اللون تاعهم ما قحدلهمش لون. وفريا اللي تربات غير في الغول، صباح غول العشية غول وترقد بالغول. واش تمنيت؟ تمنيت دار كيما الناس نكبر ولادي فيهم، وهذا ما كان. وعلاش هذه الشقلاله كاع؟ وعلاش؟ يعني قلت لك القضية قضية وقت برك، الانسان يصبر. البارح كي كنت نطيب في العشاء جاتني واحد الفكرة. Imaginez زعما راني نطيب و طاحت عظمه تاع الدجاج في الماكلة وجات في التبسي تاعها وكلاتها مسكينه، تحصل لها وتموت. ولا تشوك تاع الحوت. و imaginez لو كان طيح في دروج ماشي قادرة تهرد روحها، مع اللي هي تبوجي بزاف وتشطح بزاف. ايا بدلونا هضره صح، ربحت. بات عندي انا فاميلات تاع les criminels هنا، هكذا ربيتكم انا. ما نحبش نزيد نسمع تهضر هكذا. تمتم خليتو بليس يبرك لكم في مخكم وبدا يدبر عليكم. على كل حال يا مرا كبيرة قادرة تموت موت ربي. ايه تموت. سمعت نموت، شكون هذه اللي تموت بعيد الشر؟ وانتي تاني يا بنتي كي طيبي سجيك ما ديريش بزاف ليدام، خاطر انا نكبروا على بالك، وكي نكبروا ضبط على حاجة والو طب نموتوا ان شاء الله من فمك الربي. يا عمري يا عمري كي كبروا البنات العقوبة لزواجهم ان شاء الله يا مدام مربح، صح نديروا هنا في الجلال ونشوف ان شاء الله ولاد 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 ولاد. نزيدو. منا لهذاك النهار احييني اليوم وقتلني غدوه. يهضري على عمرك، انا يا حي يا حي اليوم ولا غدوه. فريال يا بنتي، دوك هذيك انا ما نقدرش ندير ال ménage. فريال بنتي العزيزة هي اللي تجيب لي البلاطو للبيت. كتري الحر صح بنتي، كتري الحر مليح يفطن الحر. باي باي. والله غير مليحة هديه في دارنا ورجعنا الخدامات تاعها، وبنتي العزيزة تزيد تطلع لها ال plat حتى ال chambre. اواه هذه مرا واعرة بالبزاف. ما واعرة ما والو، لازم بك نكونوا forts عليها، نجيبوها برا. عبالك ماما الملح بزاف يدير la tension. عندك بصح sûr. يعطيك الصحة كيف فكرتيني. La tension دوك نشوفو la tension. شوفي لي واحد اخر بنتي. شفتي راه كتب لك تاكلي كسكسو هذا غير وحدك. علاش ما تحبوش طعام مليح؟ انا ماشي ما نحبوش، انا وكان ما عنديش الكولون طبسي هذا نكملو وحدي، mais لا غالب المرة اللي فاتت لحقني السبيطار شفيتي ياك. هذا طعام وعليه الكلام. انا ناكل باليسرى ما ناكل باليمنى. عندك الحق. ده ماشي طعم تقولي تهب. ما قلتش بسم الله. بسم الله صح، بسم الله surtout الطعام. بسم الله. ايوا ومن بعد كي نشبعوا يقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كولي بصحتك. بسم الله بسم الله. الحمد لله. يقرع يقرع. راكي sûr بلي درتي باطا complet. ايه ما غلطش. يزلق يزلق بابا في واحد الكو يزيد يفطن. مدهون مليح مدهون مليح. طيحة صغيرة دارت لي هكذا. دونا ليزا بديتي تكبري. وقيلا يخصني تحميمك مدام مربحة. روحي تكيسي لي صحة بنتي. اسمعي عسي يا عسي وعسي، ما تتامنش هذيك المصيبة. روحي روحي دوك نفريها. نقول لك المرة هذه سونلغاز تفهم كيفاش ماتت. راهي قص trois chaises électriques هنا. هيا c'est bon. بابا. روحي اليوم. فيها راني en forme. Allez ديما البحية. Allez اليوم double ménage. يوهو يا نوضو ديرو ال ménage. راكي sûr تكون هكذا، ما ديروش الحسه، بالعقل بالعقل بالعقل. بصح بابا واش راك حاب دير؟ مادام هاد البيت ما تحبش تخلينا ندخلوا ليها، حاب يقول ال point faible تاعها راه هنا، يلزم نحوسوا عليه حتى نلقاوه، ما عندناش الوقت. خفوا. واش حاب يقول هذا؟ 1523 point d'interrogation. وهذا وشنو؟ شنو حولاني؟ ارجع يا توبة. هادو فهمينا. هابا ما شكيتش ما يشبهولاش. شوف كيفاش عاملين هادوما. بالي تاع خالها ولا تاع خالتها. ما تمسخرش، ما يشبهولاش كاع. هادي واقيلا كي كانت صغيرة. شوف هادو من قدام وكاين جديد. خلاص فهمت، روحوا. واش لقيتي؟ هاي لوندرا دونا ليزا ولدت في 1523 وترعرعت في سوق الاثنين، مارست عدة مهن أهمها طيابة العراس بعد طلاقها من سبارتاكوس. تزوجت مع دانكان ماكليود المدعو هايلاندر. نجت بأعجوبة من عدة حوادث أهمها غرق باخرة تيتانيك من سلسلة ناس من سيتي 2. هذه كانت في تيتانيك. تلي لاطوش اشتهرت في القرن السادس عشر بعد خلافها مع ليوناردو دي فينشي، حيث تنافست مع موناليزا للحصول على دور لا جوكوند. في نهاية الأمر قام الفنان برسم لوحتين إحداهما مفقودة ليومنا هذا. هيا صح هي. وتقول لي يمات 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 يماها. فهم نور الدين، هادوك les familles اللي كانوا في الطابلو كاع des familles جازو منا، سما ما تموتش. ده هو l'agent immobilier. انا هو مدام. جوزو جوزو مرحبا. الدنيا راهي غير فارق يا وليداتي. مرحبا مرحبا. ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصبح والصح راهو في l'ENTV. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راك gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé، ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين.